السلام عليكم حبيباتي صحاباتي خواتاتي المتابعات، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. جيتكم اليوم بهذا الفيديو خاص بمشترياتي للوازم الخياطة. يوم ثاني زاد شرالي هادو، القماش هذا، قماش هذا وهذا قماش زي بعضاهم يشبهوا برك، و تاع كاسمو تاع الصرافط، وهذا la popeline في ال saumon ولا كروفيت هكا. La popeline بيض نسحقهم، حابة ندير بهم حوايج من بعد نديرهم فيديوهات. شاري مقص هذا تاع الخيط، نحيو نقصو به الخيط. وشرالي مقص هذا المسنن هذاك اللي تاع سكاي، شراهولي ها هو تاع سكاي، ها هو المسنن هذا قصو به سكاي هكا. وزاد شرالي الفوم، عندي مدة عندي غير هذاك les chutes برك، شرالي paquet هكا تاع les couleurs، ها les ال foam glitter هذا اللي يبرق برك، ما لقاليش هذاك اللي جاي uni، جاب لي paquet تاع ال glitter تاع الفوم هذا. وشرالي هادو تاني نسحقهم تاني، هادو الدبله هادي ولا هذه الحاشية تاع 0.5، شرالي البيضاء وشرالي الحمراء، و شريت لي ثلاثة هادو noir سحقهم، اني درت بهم les serre-têtes هادوك ورد ضفر بان ضفرهم بالكروشي. وزاد شرالي هذا ما عنديش الساتا هادي ال gris، وشرالي هادو البيضاء، وشرالي الحمراء وال noir، quatre couleurs، شرالي quatre couleurs من هذا الساتان حق هادو نسحقهم، noir blanc و rouge و gris، هادو شراهم لي. شرالي هذه ثاني، هذه دائما نسحقها، مازلت ما خدمتش بها بصح كل ما يشري لي يشري لي شوية تاع الخيشه هذه، حابة ندير بها حوايج هكا تاع décoration. الخيشه هذه ها هي، هذه شغل ruban هكا تاع الخيشه، وفيه الدونتيل هكا، يتباع بالميطره، يتباع بالميطره. ساعة على ساعة يجيب لك، كل ما يشري لي لوازم الخياطة، وها يشري هذه، يشري لي الخيش، وزاد جاب لي ال cordon، جاب لي ديك النهارات، وزاد جاب لي هنا. donc هذا ثاني ال cordon بعد نخدم به حوايج دوك تاع الديكور، تاع الديكور. ها هذا ثاني يتباع بالبيطره، كاين هكا وكاين اللي خشن عليه، تسمى عبد يدير بهم حوايج هكا تاع ال décoration. هذا هو المشتريات تاعي تاع اليوم اللي جابهم لي، عجبوني، surtout هذا، surtout هذا تاع المقص المسنن. عندي ال simple بصح المسنن هو اللي كاين نخدم به، عندي خدمات به تاع السكاي. وهذا هما القماش هادو راح ندير بهم من بعد، نعسلكم شحال ندير بهم بوبلين هذا وهذا تاع هادو تاع الصرافط تاع الكوزينة، حابة ندير بهم حوايج اخرين ماشي. وهذه تاني بوبلين هذا ابيض جابهولي. هذا هو المشتريات تاع اليوم، ان شاء الله ينالوا رضاكم وينالوا اعجابكم يا les fans تاعي. تسمى قد انا درت فيديو، قد ما درت فيديو هكا باه نشغل هادو الحوايج اللي نسحقهم ونخدم بهم، عليها انا صورتهم باه من بعد تشوفوا كيما ندير الفيديوهات، تشوفوا العمل تاعي بهم. هذه هي، هذا هو الفيديو تاع اليوم، وان شاء الله ينال رضاكم وينال اعجابكم. ونقول لكم ديروا لي لايكات، ديروا لي l'abonnement جدد، مرحبا بكم، وديروا لي التعاليق ان شاء الله يا ربي. هذا هو يعني فيديو خفيف ظريف، ما نطولش عليكم ونقول لكم سلام.